صحافة زيكو ضاربة الطم على المنتخب الوطني الجزائري الأوديسات اللي راه في المغرب، وشفناه البارح مشى يصلي، وشفنا الدنيا اللي شفتو كون كانوا في تونس، كون كانوا في تونس ولا في شي دول أخرى يصوروهم متبعينهم ويحطوهم، عاد تشوفها مساكن عند المغاربة يحطوها تشوفهم مشاو يصليو الجمعة في الجامع الكبير ديال محمد الخامس اللي ما شاء الله اللي قدام البحر. ولكن صحافة زيكو راكدة وضاربة الطم وساكتين لأنه أصلا مبهدلين أصلا. شوف، النهار الأول المهم أصحاب مؤامرة، سمعنا البارح هذاك فريد معطاوي يهدر على الخريطة اللي هدرنا عليها حنا وقلنا ودي راه ما كاينش منها وهذيك كذبة وراه غادي يدوكم طلطاس وفي التالي ينفضوكم. المهم حنا الشيء كامل هدرنا عليه، واليوم غادي تجي فضيحة مور فضيحة والأيام بيننا. إصابة أخو ماش، اللي نتمنى ما نتمناولوش ان شاء الله اصابه تكون شويه بالغه، لانه شفنا ميليتاو رباط صليبي، شفنا رودريغو تا هو خرج، ثلاثه خرجوا في ريال مدريد اصابات، وزاد اليوم اخو ما شفنا نايف اقرد المعاناه ديالو راه رجع للتدريب، ونتمناو يشارك مع ضد برشلونه باش ان شاء الله يكون مع المنتخب المغربي. ولكن اخو ماش والله العلي العظيم سجل هدف، وكان هدف يعني من اول هدف ديالو، وديمارا وجاتك اصابه بحال هكا. يعني ما نكذبش عليكم ولا لا غالب هو درك ماشي خوف على المنتخب المغربي، لانه كاين التعويض ديالو، يقدر ابو خلال غادي يعيطوا له ويعدل هذاك المكان. ولكن اصابه لا قدر الله، شي اصابه بحال ديال ميليطاو وما نتمناوهالوش. وهاد الاصابات اللي جاو في هاد الوقت ديال هاد اللعابه، وماشي هما راه بزاف الاصابات هادو في هاد الوقت ديال هاد اللعابه، كثره مقابلات، كثره مقابلات، ومازال غادي تشوفوا العجب. واش نتوما في هاد العام خود هاد الفيفا وهاد الروينه في هاد العام، هذيك رابطه الابطال، هذا رابطه الابطال انا ما فهمتهاش، فهموني في هذا رابطه الابطال. تلعب غير قلبك خرج باش تدي هذا رابطه الابطال ولا ما فهمتش انا الراس ديالي تلف. وزيد ما تخرج، ما تدخل في كاس العالم للانديه، وتخرج من كاس العالم للانديه تدخل لكاس افريقيا، تدخل البطولات، من البطولات تولي لكاس افريقيا، من كاس افريقيا تكمل على البطولات، من تما عاود تخرج وتدخل لكاس العالم. يلا فهموني انتم هاد اللعاب كيفاش مسكين غادي يكونوا في رجليه كيفاش. سي نورمال راه يسالهم هاد لي بليسيور، سي نورمال مساكين ما راهمش يشدوا. ولكن ذا اللعابه نورمالمون خصهم يحتجوا، لعابه خصهم يحتجوا. كثره المقابلات، كل 3 ايام خصك تلعب مقابله، بزاف راه فرصه عليهم. انا تبان لي بانه الفيفا يعني دارت خطا كبير، تجري على المصالح ديالها الماديه، واللعابه جمعهم فوق خليهم يطردقوا ويتبليسيو. شفنا اليوم، شفنا ريال مدريد 3، والحمد لله عندها الخلف، دخل ابراهيم عمي ابراهيم دياز ابراهيم دياز عطى اسيست واعر لفينيسيوس وكان قادر يسجل. ولكن مليح هكاك، علاش؟ لانه فينيسيوس حاجه، وراك تشوف فينيسيوس دار اللقطه ديالو، يعني هذيك اللحمه تدخل ما بينه وبين فينيسيوس، وباش عارف البرازيليين كيفاش يفكروا، افكار ديالهم كاع بوحدهم. تكون هو وفينيسيوس من عطاه هكاك الجل هاتريك وشجعه، المره الجايه فينيسيوس يقدر راسو راس الحارس ويعطيها له، يعني عادي، فهمت؟ تكون هذيك بيناتهم. وابراهيم عاود عنده فرصه، هو رودريغو تبليسا وتبليسا وبزاف، وعنده فرصه باش يثبت المكانه ديالو في ريال مدريد منا لقدام، لانه رودريغو حتى هو بليسور يعني حتى هي واحد المده، ورودريغو ولا بليسور وطاح في بليسور، يعني ما كان غير اصابات. اليوم شفنا بن صغير سجل جوج اهداف مع موناكو، ودا هو رجل المقابله. وبن صغير لعب في الميليو تيران، اللي يتفرج المقابله راه يعرف بن صغير فين راه يلعب، الدور ديالو ما بقاش على الاجنحه. واليوم ادى مقابله يعني رائعه، مره كان يهرب على الاجنحه، ولكن هو الدور ديالو راه في وسط الميدان. نتمنوا له ان شاء الله التوفيق في المسيره ديالو، ومزيدا من الاهداف ومزيدا من التالق في البطوله الفرنسيه، لانه لاعب كبير صراحه تقال. الاصابه اللي رونتنا وتعصبنا، يعني الاصابه ديال خوماش، اللي مسكين كان فرحان باش يمشي للطرابلس، ولكن قدر الله ما شاء فعل. ونتمنى له ان شاء الله الشفاء، ونتمنى ما يكونش هذيك الاصابه الكبيره البالغه، يعني نتمنى له تكون اصابه عاديه. اللي شفناه انا، خرجوا شفناه في الاخرين يهضروا على شي اصابه ما اصابه ديالو، ولكن انا ما نامنش. ميليتاو صحه، ميليتاو رباط صليبي نهايه الموسم ديالو، ميليتاو شفناها حقيقه. ولكن اخو ماش ورودريغو وفاسكيز مازال هذوك مازال ما. ولكن الدوري هذا يعني المقابلات بزاف والحراره المهم، وراك عارف كل مقابله تشبه مقابله، ما كان غير دق في اسبانيا
وزيد تمشي عاود للمقابلات هذو ديال المنتخب، تولي الله لا يحسن عاود تمشي للفيفا، كاس العالم للأندية، بزاف. لعابة كاملين مساكين غادي ياكلوا الدق هاد العام. آآ كاين واحد كاين المنتخب، قلنا نهضر على المنتخب الأوديسات، قلت لكم راه في الدار البيضاء، يعني راه في المغرب عايش حياته، راهم يلعبوا. نهار الاثنين تبدا هاد الدورة ديال شمال إفريقيا، إن شاء الله نتمنوا التوفيق لجميع المنتخبات، واللي كان قوي وكان في ياماته يتأهلوا. نعرفوا المنتخب المغربي عنده محترفين وعنده مدرب محنك، يوسف باها، اللي نتمنوا له التوفيق إن شاء الله في المشوار ديالو التدريبي. المنتخب كاين الدورة اللي بدات ديال رابطة الأبطال السيدات اللي بدات في المغرب، شفناها خليت الجيش رابحة ب3-0 يمكن. مازيمبي حتى هي. المهم نتمناو إن شاء الله. وشوفوا ما شاء الله المغرب، يعني مهما يعدل الملاعب، والملاعب راه يعدل فيهم، ولكن ما خلاش افريقيا وسمح في افريقيا. كانت هذه رابطه الابطال ديال السيدات، شوفوا راه جابها وراه مدخلها في وسط البطوله وفي وسط الدحاس، غير باش ما يضيعوش البنات في هذه المسابقه. كاين عاود كاس العالم للانديه اللي راه تكون ديال كاس العالم ديال السيدات اللي غتكون العام الجاي، ولكن من العام الجاي يكونوا ملاعب كملوا. شفنا ملعب الرباط ما شاء الله راهم غاديين في الطريق ديالو الصحيح، ملعب طنجه، الملاعب الاخرين. شفنا الملعب ديال الدار البيضاء راهم يديروا له الكراسي، لانه بغاو باش يلعبوا فيه الوداد والرجاء قبل لا كوب دافريك، اللي يقول لك شهر واحد لا شهر جوج يكون واجد على حسب. واخا كان فيه مشكل، يعني كان فيه مشكل، وهذاك الملعب اصلا كيما نقولوا ملعب شويه كبر كيما نقولوا، مسكين تا هو بغا يتبدل، بغا يبدلوه، قال لهم بدلوني. يعني راه لا يحسن له، راه قديم، ملعب قديم. حقيقه خاصهم لو كان هذيك المبالغ اللي خسروها عليه في الترميمات، اللي كان هدموه وبناو واحد اخر جديد وهناو راسهم. يعني صراحه يبنيوه بحال هكذا، بحال ديال الرباط، ما شاء الله في سنه سنتين يكون عندك ملعب من الطراز العالمي، وتولي تلعب في اجواء، يعني اجواء خياليه. ولكن الملعب ديال الدار البيضاء الكبير هو اللي خلى هذاك الملعب غادي يبقى غير ريزيرف، لانه كاين الملعب ديال الدار البيضاء الكبير اللي جاي فيه 115,000. هو اللي غادي يكون. درك ندخلوا للكره الذهبيه الحكيمي ورحيمي، ولكن انا لاكاف والله ما نامنها. هما بجوج يستاهلوه، انا اللي داها فيهم يستاهل، كي حكيمي كي رحيمي. واخا انا نميل شويه الحكيمي، نقولوا محترف، كابيتان ديكيب، كابيتان ديال منتخبنا الوطني المغربي، كابيتان ديال الاولمبي، كابيتان ديال كل شيء. والسيد ناضي، سيد الطوب، ملي بدا حياته هو الطوب، يعني ملي عرفنا حكيمي في الطوب. انتر دو ميلون، بروسيا دورتموند، انتر دو ميلون، ريال مدريد، وباريس سان جيرمان. السيد كان في الطوب، وراه لعب بربعه ديال الدوريات كبار، باقي له غير الدوري الانجليزي ممكن يمشي له يكمل لا كارير ديال كاع الدوريات، 5 ديال الدوريات في العالم. ولكن السيد كان في الطوب، يعني حكيمي في الطوب. رحيمي العام اللي فات كان الهداف وكان دا كل شيء، ولكن المشكل ديال رحيمي يقول لك اسيا، راك عارف هذوك المصوتين مي صوتوا على حكيمي حتى هو دا البطوله ودا الكاس. ما تمشيوش الناس تنظم ودير الحفل وتجي نتايا من نيجيريا وتديها وتمشي، امبوسيبل. يعني الناس خصها شويه تفيق. راك شوف الكره الذهبيه العالميه كيفاش داروا لها. خدموها في الكواليس. هو الطلق جا خدمها في الكواليس. علاش الكره الذهبيه العالميه خدموها قداش؟ قلعوها لفينسوس ميديه وعاطينها رودري اللي بالنسبه لي انا والله ما يستاهلها، وبالنسبه لبزاف المحللين بزاف العالميين، يعني كاع هذوك اللي هضروا قالك رودري ما يستاهلهاش، يستاهلها. حتى حكيمي خاصك تضرب عليه، ضرب الطابله. قلعوا لك دياز، ايوا وها هو دياز، ها هو راه يشارك العام الجاي، عاد ما تصيبوش في لا ليست. علاش؟ ما عرف. دياز يمكن مازال ما راش يلعب مع المنتخب المغربي، ولا هذوك الافارقه ما شافوش، اللي خرجوا هاد اللعابه ما شافوش، ما بان لهمش. يمكن صحاب لهم ابراهيم الرخيص ماشي ابراهيم دياز. هذه وهذه الحقيقه. يمكن غلطوا في السميه، صاب لهم هذاك ديال القياطن والعجاج. فهمتش؟ هو نورمالمون ابراهيم راه يلعب في الريال، راه باين، الناس كاع راه تشوفه، العالم كامل راه يشوف فيه. المهم نتمنوا التوفيق لكرة القدم، المنتخبات ديال
كاس الدورة ديال شمال أفريقيا اللي غادي نتبعوها إن شاء الله نهار الاثنين تبدا الانطلاقة ديالها. بالتوفيق جميع المنتخبات، والسلام عليكم. تهلاو، والله يشافي أخو ماش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم أعزائي متابعي ومشاهدي قناة ميديا سبورت. كلام مهم جدا من داخل أروقة الأمم المتحدة، وتحديدا من ممثلة المغرب اللي قالت كلام مهم جدا جدا تؤكد فيه على أن المغرب لن تتنازل عن حقوقها في الصحراء المغربية. الكلام المهم والسياسات الخاصة بالمغرب ووزارة الخارجية المغربية، واحنا عارفين طبعا السفير عمر هلال سفير المغرب في الأمم المتحدة كان عنده كلام مهم جدا وتقارير مهمة جدا عن قدرة المغرب على تنشئة علاقات جديدة بدول جديدة. وطبعا احنا عارفين بأن المغرب بيفتح خطوط اتصال مع كل الدول، وطبعا كان آخرها هي فرنسا. فرنسا طبعا من الدول المهمة جدا جدا بالنسبة للمغرب وبالنسبة لأي دولة في العالم، لأنها دولة اقتصاد قوي، جيش قوي، عندها شركات قوية جدا جدا تستثمر بمليارات الدولارات. عشان كده الاتفاقات اللي تمت بين المغرب وفرنسا الأخيرة أعتقد هتعمل نقلة اقتصادية كبيرة جدا جدا داخل المغرب، لأن الاتفاقات اللي تمت على مستوى البنى التحتية والهيدروجين الأخضر والاستثمار الكبير جدا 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 من حيث اعتراف فرنسا بالصحراء المغربية، وده كان أهم انتصار للمغرب خلال العام الأخير، إن المغرب قدرت إن تاخد دولة من دول مجلس الأمن وتعترف رسميا بالصحراء المغربية. الحاجة المهمة مش الاعتراف فقط، لكن فرنسا بتنوي فتح قنصلية في الصحراء المغربية، ده تأكيدا على عودة ترامب. عودة ترامب أيضا لها انعكاسات كبيرة جدا جدا على قضية الصحراء المغربية. والناس اللي حابة تفهم قضية الصحراء المغربية هتكون إلى أين وممكن تروح في الطريق نهو مع وجود دونالد ترامب في السلطة. ترامب حليف مهم، وأمريكا حليف مهم لأي دولة زيها زي فرنسا وأعتقد إن هما من الدول المؤثرة جدا في قرارات مجلس الأمن. عشان كده اعتراف ترامب السابق ما زال في أذهان السلطة الجزائرية. الاعتراف اللي كان لما كان موجود في السلطة مسبقا اعترف بالصحراء المغربية وضرب كرسي في الكروب وعمل أزمة كبيرة جدا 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 على المستوى السياسي. لكن كل الكلام ده مؤجل لحين استلام السلطة رسميا من بايدن. طبعا كان في سنوات كتيرة جدا جدا، سنوات بايدن، ما كان في فطور في العلاقات الأمريكية المغربية بسبب ان أمريكا واخدة موقف الحياد، وزيها زي روسيا، رغم ان روسيا من الدول القريبة جدا من الجزائر واللي معروفة على المستوى العالمي بان هي احد حلفاء روسيا الجزائر. لكن ترامب لو فتح ملف الصحراء المغربية اعتقد هينهيه بنسبة كبيرة جدا، لان امريكا ليها يد طولة على كل الدول اللي موجودة سواء في مجلس الامن او سواء في الامم المتحدة. الدول التابعة عليها كتيرة جدا جدا. عشان كده الملف ده ممكن نقفله خلال الشهور القادمة. وهل أمريكا ممكن تفتح قنصلية؟ أعتقد تبقى كرسي في الكلوب. يعني لو فتحت قنصلية في المنطقة الإقليم الجنوبي، منطقة العيون، أعتقد هتبقى حاجة مهمة جدا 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 جدا، لأن دلوقتي قرارات ترامب بقت مؤيدة من كل السلطات الأمريكية سواء كان مجلس الشيوخ أو مجلس النواب أو غيرهم. كل الإدارات اللي في أمريكا أصبحت في إيده تقريبا، فأي قرار هياخده هيتم التربيط عليه.
عشان كده انا بقول لكم ان الراجل ده لو رجع للبيت الابيض، وبالفعل هيرجع، يعني هيحل مشاكل حساسة كبيرة جدا. انا ماليش دعوة. والقصة بتاع انه عمل وعود انتخابية كتيرة جدا جدا خاصة للعرب انه يحل مشكلة الحرب في غزة والكلام اللي زي كده، لكن انا ما عنديش قناعة بالكلام ده. ان ترامب يعني ما كان موجود في السلطة سابقا، الراجل قرر انه يفتح اصلا سفارة في القدس، وهيخلي الراجل اللي ماسك اسرائيل على ربنا ينتقم منه يعني يتوحش اكتر ما هو متوحش. عشان كده لازم مع ترامب لازم تبقى تتحسس صوابعك وانت بتسلم عليه، لان ترامب رجل مصلحة ورجل اعمال، فانت لازم يبقى عندك حاجة هتديها له عشان يقدر ان هو يخلص لك ملف الصحراء المغربية. استثمارات، شراكة اقتصادية، تحاول ان انت تبقى حليف قوي في بعض القضايا المهمة اللي هتكون على المستوى العالمي، تبقى كحليف وتبقى صوتك معاه. هو بيحب الكلام ده. متنسوش